معلمي ومعلمتي شمس قمر في مدرستي. معلمي ومعلمتي شمس قمر في مدرستي. معلمي يبذل مجهود لأجلنا من غير حدود. معلمي يبذل مجهود لأجلنا من غير حدود. نلقاه بحب وورود يلقانا بالبسمة. معلمي ومعلمتي شمس قمر في مدرستي. معلمي ومعلمتي شمس قمر في مدرستي. معلمي وله الإجلال للقمة. كما قال الشاعر أحمد شوقي: قم للمعلم وفه التبجيلا، كاد المعلم أن يكون رسولا. أعلمت أشرف أو أجل من الذي يبني وينشئ أنفسا وعقولا؟ سبحانك اللهم خير معلم، علمت بالقلم القرون الأولى. أخرجت هذا العقل من ظلماته وهديته النور المبين سبيلا. زرعت العلم بيدينك وسقيت فكر من حينك، بذلت الغالي والأثمان ليالي العمر وسنينك. بك الدولة بنت آمال لأن العلم يبني رجال، ولك حق إننا نشكر جهود معلم الأجيال. لأن العلم له قدره أبو خالد فتح صدره ووصانا وأمنا على جيل يجي بكره. لأن العلم له قدره أبو خالد فتح صدره ووصانا وأمنا على جيل يجي بكره. على جيل الغد الواعد وثق فينا أبو خالد، ولجلك يا إماراتي بنو في عهدنا الكايد. مادام هذه الروح موجودة ومادام هذا التفاني موجود، مستقبلنا إن شاء الله في هذه البلد توفيق من الله، وهمتكم بخير. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلى متابعين أهل الدار تحية وتقدير بمناسبة يوم المعلم. إلى معلمتي الغالية التي تكون قوية في مواجهاتها مع الطلاب والتي تهتم بتقديم دروسها على أكمل وجه، إلى من كانت تهتم بأخلاق الطلاب أكثر من تفوقهم فتقدم للجميع النصائح الطيبة، فشكراً لمربية الأجيال، شكراً لمن أضاءت قناديل العلم والمعرفة في قلبي، شكراً لرمز التضحية والعطاء، شكراً معلمتي لك كل الحب والتقدير. حلق أيها الطير وأبلغ السلام لمن هو نبع العطاء. حلق أيها الطير وأبلغ السلام لمن هو نبع العطاء.
لمن جاد بمنبع العلم وأثرى به القلوب قبل العقول، لمن زرع بعلمه التاريخ بستانا تملأه زهور النماء، لمن علم الأجيال رقيا فالنجاح عدو الكسول. أيها المعلم، أنت رمز في القلوب وعنوان للعلم يتوق إلى العلياء. يا من حلقت بنا في فضاء العلم وبين أشجار السهول، لك التقدير يا من زرعت العلم في البيداء وحصدت ثمار النجاح في أرقى العقول. ولكن بالترتيب، ها؟ استاذ كيف نربطهم؟ ما عندنا حبل. حمدو اسكت، خلينا نفكر. حمدو اسكت. ماما كيف يعني نربطهم؟ يعني يا حلوين، اذا هالثلاث اشياء اجتمعت يا بعض شو يتكون عندكم؟ ركزوا شوي، ركزوا. فكر يا استاذ. انا تفضل يا استاذ. والحمد لله، وهاي بداية
للنجاح انكم حبيتوا معلمكم. معلمي ومعلمتي شمس قمر في مدرستي، معلمي ومعلمتي شمس قمر في مدرستي، معلمي يبذل مجهود لأجلنا من غير حدود، معلمي يبذل مجهود لأجلنا من غير حدود، نلقاه بحب وورود يلقانا بالبسمة، معلمي ومعلمتي شمس قمر في مدرستي، معلمي ومعلمتي شمس قمر في مدرستي، معلمي.